أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير ما شاء الله बहुत बहुत اللهم زد وزد لو يطيعكم في كثير من الأمر في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله ما شاء الله बहुत बहुत بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله ما شاء الله बहुत खूब اللهم زد وزد ما شاء الله واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير لو يطيعكم في كثير من الأمر في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات ونهر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله اللهم زد فزد. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن नाराय तकबीर नाराय तकबीर ताजदार खत्म नबूवत الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
الشمس والقمر الشمس والقمر بحسبان في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العظيم.